جيت أسأل الشباك عن عصفوري، ما هو مثل الأول على شباكي. الأول حينما طوالع نور يصبح لرواد الغرام، يحاكي على صدى صوته يفز الجوري، يغري النواظر من هنا وهناك يطير، ولكن يستثير شعوري وأحيان يتعمد يريد الباكي، يشكي غيابي في زمان حضوري، وأضيع بين المشتكي والشاكي، وأقول يا ناري بدونها أموري، في خاف قيل عاش من طفاكي طول المحبة مختلف عن طولي، أصبحت وحدي في الغرام الباكي، يا منادمي ليتك تطاوع شعري، ترجع ويرجع في لقاك إدراكي، أنا بلا صوتك مضيع دوري، رامي على شاطئ الغرام أشباكي، مشتاق لك والله يا عصفوري، أموت وأشوفك على شباكي. يا سلام يا سلام. الحين سمع قصيدته، خلنا نروح. يلا.